زاد دارها وزير واحد اخر جزائري يا خوتي، اسمع. نوعية الانترنت في الجزائر احسن نوعية في القارة السمراء والمحيط المتوسط. تا نحن هم احسن واقوى، وما زلنا مراض بالعقليه تاعنا، هما les meilleurs، واحد ما كيفنا، احنا الاحسن والاقوى. علاه؟ وحتى في المؤتمرات لما يجيو الدول الافريقية والاوروبيه يشوفوا نوعية الانترنت في الجزائر يتباهوا بها، يقول لك احنا في دولنا ما عندناش نفس نوعية الانترنت. علاه يا اخي؟ علاه مراض بهذه العقليه؟ نزيدو نجبدوا les tableaux والادلة ونروحوا كذا. L'offre تاعك فيها 1.6 giga، l'Afrique du Sud تقترح 10 جيجا، 10 يا خاوتي، وما هضروش. لما تروحوا ترتيب الدول الافريقية في انترنت من عند Speedtest، ديما تلقاو l'Égypte و Côte d'Ivoire وراها في جميع الترتيبات، ديما هادو هما. مصر عطاوها حتى جائزة تاع اسرع تدفق في افريقيا، وخرج حتى الوزير واكد. وزير الاتصالات عمرو طلعت طلع وقال خبرين مهمين جدا. الخبر الاول عن الانترنت، واكد ان مصر رسميا بقت اسرع انترنت في افريقيا كلها وتاني ارخص سعر. ولما تقول الوزير تاعنا وعلاه انت مشك في هذا الترتيب ما تكزيستيش، ها واش يقول لك. فيما يخص الترتيب ما يخضعش فقط نوعية التدفق، يخضع للوبيات. هناك لوبيات تتحكم. زيد قول لنا خير مستهدفين وتهنى. لما نقول احنا مستهدفين كاين الناس يقول لك ديما تقولوا مؤامره، نحن مستهدفين. ما زلنا هذه تانا فيها مستهدفين و l'arbitre حايل ولا ما ويتعاود الماتش، حتهبلونا. نحن مستهدفين. يا ولدي حتى الشعب تاعك يعترف انه عندك أسوأ الخدمات في افريقيا. اتصالات الجزائر، الخدمة تاعكم راهي تحت الصفر، راكم عندكم خدمة سيئه جدا، سيئه جدا، كارثيه. و les gens كل راهم فايقين، ال test يقول حاجة والواقع يقول حاجه. كي دير Speedtest تجيك la vitesse de connexion مليحه، بصح كي تحب تشوف فيديو في يوتيوب ولا في تيك توك ولا n'importe où تتكوبا. تحب تلعب jeu en ligne، n'importe quel jeu، FIFA، Apex، Fortnite، ping تقول لك في l'Australie خو، random packet loss، télécharger fichier باش تخدم، يا حسرة غير روح ترقد خو، استنى غدوه ان شاء الله. بلا ما تحسب الانقطاعات و la connexion اللي تروح وما توليش، حتى نغني لها تاع الشاب حسني طال غيابك يا غزالي. والله ما على بالنا سيد الوزير، لا نبداو بهذيك الاغنية تاع الشاب حسني طال غيابك، ولا نروحوا لهذيك نتاع ام كلثوم من زمان طال انتظاري واحتمالي وانت لا داري.